Hello les gamers, j'espère que vous allez bien. On se retrouve في ال pack opening نتاع نهار الخميس نتاع فيفا 20 اللي فرحتني الجمعة اللي فاتت وعطاتني ميسي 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 ميسي. الفيديو اللي تفرجوا فيها برشا عباد، وميرسي على like وعلى les commentaires وعلى les messages privés اللي بعثتهم لي. نتعداو لل pack opening نتاع الجمعة هذا اللي مانيش معمل عليه جملة، مانيش باش نظاهر، ماهوش باش يطلع لي حتى شيء، ظاهر باش يطلع خردة. وصلنا ربحنا 15 ماتش في ال FUT Champions، رجعنا quand même لل niveau المستوى العادي نتاعي on va dire. السنة مازلت تعب شوية في الفيفا. باهي نبداو بال paquet الاحمر اللي قلنا باش يبدا خرده، مش باش يطلع لنا حتى شيء، مش باش يطلع لنا حتى شيء. 83 83 82 bien sûr. bon نخليو بندير دي دي جي جي جول برا نحطو هذا، مش مستني حتى شيء، مش باش نتغش يطلعوا ما يطلعوش، خاطر برجولي ها تعدى نحل، خاطر يزي معناتها الجمعة اللي فاتت عطاني حاجة باهي بالله العظيم يا تفجعت 87 78 خير 87 وصل ما فماش، كلهم زبالة اللي عطاوهم لنا. بر تعدى division rivals يا معلم يا معلم، قطعوني division rivals. وصلت تحت ال division 7 وعاد طلعت division 6 البارح بالموت 750 ماتش. يا دي هوايش والله هوايش مش normal، يلعبوا ايكونيت واحد في division 7 ما فهمتش انا، وحتى في ال six قعدت باهت باهي. ما عندناش برشا paquet، هذايا juste l'équipe نتاعي كيفاش بدلتها. معناتها عندي ميسي وليت، donc بعت وشريت وحسنت شوية هكا في l'équipe وكل شيء. وإذا كان كاول 4 3 3 وليت ونوخر ونقدم فما برشا تكتيكات ان شاء الله في فيديو اخرى ولا في live نحكيو عليهم. en tout cas توا البارح وين بدات تشد روحها l'équipe، الكارثة هذايا اللي عندي. شوفوا قداش من بونتو ماركي 82 ماتش 82 بونتو، مش attaquant باش تفهموا معناتها كارثة كارثة كارثة. حسيت نتعداو لل pack opening نتاع الجمعة هذه اللي عندنا فيه 7 باكيت اكا هو. حليتهم paquet تاع نفسين وقت ال Black Friday وكل شيء، donc ما فماش تعداو pack اوغا والله لا حاجتي معناتها انا هكاك على الجو عامل الفيديو باش يتحلوا paquet، مشيت ما جاتش هكا يزرب تعدى للي بعده، سكيبيو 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 ويزي اللي حليناه الجمعة اللي فاتت. مازالوا 6 paquet، pack joueur مرة أخرى rare ما يطلع فيه حتى شيء، اللي باش يخرج يزرب كالعادة، نخرج نتعداو كالعادة. في عقله quand même أما أقل من 86 اللي هو فرنسا، اللي هو MG، اللي هو مش خايب كمان والله. ديما نقول نحب نجرب حتى سومه ما نعرفوش، bon ما نصوروش غالي كمان. حلو pack méga، برا نتعداو ال pack méga، pack méga، pack méga اللي سنة امورهم تعبة les packs méga نتاعي يمشي في عقله، لكن اقل من 86 واضحة الحكاية معناتها. قبل ما تخرج قلت هكا j'ai deviné اقل من 86. MDC ولد من بايرن منشن يظل عندي هذايا ولا؟ اي خافي مارتينيز doublon، نعرفش استعملته في الواحد نتاع سنين نتاع 3 SBC ولا لا. مازالوا 4 باكيت عليه 5 باكيت. اعطاني pack اخ هذايا même pas rare باش يطلع فيه، هذايا عجاجة direct ولا même pas rare. امشي الجمعة هذه ظاهرة باش تمشي هكاكا معناتها. الجمعة هذايا من غير حتى walkout، من غير حتى شيء، هكا يعملوا في شوية تمشي بالشوية، هذا يمشي بالفيسع. donc نتعداو عندنا مازالوا deux packs méga و pack joueur de la semaine. احنا نحلو ال pack méga الاولاني اللي كالعادة باش يطلع ما في حتى شيء ويبدا يجري ويبدا الدنيا الكل وبا ما في حتى شيء. هادي يزي سنة قالك عطيتك ميسي كهو تو ما عادش تفرح بحتى شيء. نحلو ال pack méga الاخراني اللي مش باش يطلع فيه حتى شيء، خاطر الجمعة هذيا c'est bon في فقط لك يزي ماهر ما هو اقل من 86. voilà هادي نعرفهم اقل من 86. فرنسا مرة اخرى BU من هذا اوه يا بابا اوه اوه يا بابا. يقعد لنا ال pack الاخرين نتاع team of the week، يطلعوا برشا مرات هما في العام هذوما وكل شيء، donc ما يقلقنيش نحلو توا ومن بعد كان يعاودوا يطلعوا مرة اخرى في العام. نجم يجيني joueur خردة، انا نتصور باش يجيني joueur خايب على الاخر، على خاطر ما ينجمش يعطيك جمعتين على بعضهم حاجات باهيين. donc voilà اقل من 86. انجلتير ولد من MC وهذايا ماكل خرد على الاخر يا بابا. تعد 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 moins échangeable ب 10000 ولا نستعملوا في اوه كل اللي اخي من الغالي من الغاديكا من هنا ولا شي يقولوا ولا باهي. فيكم الفيديو تعديت فيه قلت خليني نعمل match division rivals، خلينا نلعبوا match rivals نشوفوا شنو الامور. نجم نكون نتيح contre واحد قوي، نجم نتيح contre واحد ضعيف، و bien sûr تحت contre واحد عنده زا 85. donc السيد هذايا وولكر واحد، السيد هذايا لعب برشا في ال Champions، السيد هذايا مختر، السيد هذايا عنده سون، السيد هذايا عنده باش يكون ماتش سخون. يلزمني بعد شوية الميكرو، يلزمني نتقوس، يلزمني نكونسونتري. ويلزمني تكس. وينو تكس؟ امشي méthode تكس، تربح ال méthode تكس برا. امشي هاي برا بابا، انا اوريك انا القباحه كيفاش. الله الله انه يدريبل. اللهم اني نويت الصلاة، اني نويت الصلاة والزكاة. en plus مش هذه ال manette اللي نلعب بها. لا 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 لا، نحس في روحي درا كيفاش، نحس في روحي درا كيفاش. يلزمني نبدل ال manette، بعيدة ال manette، يلزمني نبدل ال manette. ولكن hop هوبا امشي برا، انا بدلنا ال manette. اي امشي باباي، تو نقول لك كيفاش. توا يلزمنا نركزوا شوية في الماتش، نتقاوس ونرجع لكم كي نماركي البونتو الاولاني. هذا بونتو، هذا الاول، هذا الاول، هذا الاول، هذا الاول. كالما، ما نعملوش celebration خاطر ما نعرفش عليه هو شنو اموره. ينجم يتغشش، ينجم ياخذ في خاطره، ينجم يولي يلعب ويعدل لي ولا حاجة. méthode تكس، méthode تكس، ريتوها ال méthode تكس ولا méthode تكس؟ هذا ما عمره ما يماركي، راهو كان نوريكم ال stats نتاعو ماركي لي 10 بونتو في 80 ماتش. اليوم ظهر له باش يماركي doublé ويوري جدارته بالفريق، يوري جدارته بالفريق. اي الله، باهي باهي، غدرني غدرني غدرني. وعمل celebration، نزل على ال X وحط pause. نركزوا لك مرة اخرى، خلينا نتقوس. يا ميسي، يا ميسي قدم، اعمل appel de balle. يا ميسي شبيك اليوم؟ صحة صحة ميسي. لا بولغا، لا بولغا ما تحبش تسجل، لا بولغا ما تحبش تسجل. الله الله الله، ربي مع الزوالي، ربي مع الزوالي. mi-temps، mi-temps 2-1. لعبت من الاول ومن بعد خذا عليه الهف، لازمني نركزوا له السيد هذايا. امشي امشي اجويرو، الكون الكون او لا يكون، الكون او لا يكون، الكون او لا يكون، الكون او لا يكون. سيرخيو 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 سيرخيو. جمهوري جمهوري يتنقل، يتنقل في كل الميادين. تو هو مش في مصلحته مع تقدمها l'équipe الكل. ما يعرفنيش اللي انا آلهة ال contre-attaque. ميسي حالف على بونتوه، ميسي حالف على بونتوه، ميسي حالف على بونتوه. قال لك انا يلزمني نماركي الماتش هذايا. نمشي له للكاميرا باش نعملوا التحية نتاع ميسي، التحية نتاع ميسي اللي هي لكن جا واحد قوي راهو كلالي قلبي غير ربي مع الزوالي. امشي ميسي ميسي. لا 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 لا، شنو المستويات هذي؟ شنو المستويات هذي؟ شنو المستويات هذي؟ yes match واحد، نخرجوا من الباب الكبير. جمهوري اللي حاضر، جمهوري اللي حاضر، شنو هو اللي زفر؟ شنو؟ ربحنا هكا هو. جمهوري اللي حاضر يعطي 5، ثنائية لميسي، ثنائية فيليبي اندرسون، معناتها اللي حاجتي بهم القدام الكل ماركاو. رغم اللي من الاول دخل دخله مش خايبة معناتها، كبسني من الاول، من بعد méthode تكس تقويسه سي رحمه ليه. يا معلم هكا هو، احنا نكملوا الفيديو ملا بال ralenti. عملنا pack opening اللي ما فيه حتى شيء، خرده على الاخر ما يسالش هكا، تعدينا عملنا ماتش شفتوا شوية niveau à peu près شوية شنو وصلت. bon l'adversaire رغم اللي وصل في ال saison 1 ال niveau الاخراني باش وصل حل شو اسمه زعما، وعنده جوارات باهين ولعب في ال Champions زاد quand même، لعب في ال Champions وحل برشا جوارات باهين، اما ما نعرفش في forme مش في forme. En tout cas كانت هذا الفيديو، كان عجبتكم تنساوش تخليو pouce j'aime، ما تنساوش تعملوا abonnement chaîne يوتيوب، page فيسبوك، compte تويتر، انستغرام وسناب شات. En attendant الفيديو الجاية pack opening ما خير، ما يسالش احنا نعطيوها في يد فيفا جمعه جمعتين اخرين يعطيوني paquet خرد، نستناو احنا شنو فما هذا البونتو هو، نستناو احنا بعد ميسي تو équipe. مستوى مش خايب، عندي شوية فلوس نجم نزيد نلم ونحسن شويه. en attendant الفيديو جاي، gameplay جاي. الجمعة اللي فاتت قلت peut-être نعمل live، مش نعمل. الجمعة هذه باش نحاول نشد صحيح ونعمل live Resident Evil ولا حاجة نكملها. En attendant الفيديو الجاي، n'oubliez pas de faire ce que vous aimez dans la vie parce qu'elle est tout simplement trop courte. See you next time.